يقول لك لو انا همشي من هنا هنزل الشارع زي ما كنت. انا مسامح اولادي على طول، اللي عاملوا فيا كمان اللي هو الكبير مسامحه، وبنت مسامحه، كلهم مسامحه. انا اسمي صالح عبد احمد صالح، مواليد القاهره. انا هنا قاعد هنا من شارع حته زي دي مبسوط. اللي هيمشيني من هنا همشي على الشارع زي ما كنت الاول، وكل انا مبسوط والحمد لله، مش مخليني على حاجه خالص هنا. لا الام كويس حلو والله، كل حاجه بيجيبوها لنا، مش مخليني عايزين حاجه، لغايه الحلاقه والرحل بيجيبوا لنا الفطار والشاي، وبنيجي الظهر بنتغدى زي كده والشاي برضو، وفي العشرة العشرة والشاي، أهم شيء الشاي اللي عندهم. اللي هنا دول أهلي، حن طبعا من أولادي. لا لا مش هروح، أنا مستريح هنا، هنا مستريح زي ما قلت لك كده قبل كده، قلت لهم قبل كده كذا مره، قلت لهم هنا مستريح، لو مشيت من هنا همشي على الشارع تاني. انا مسامح اولادي على طول والله مسامحهم، ربنا يهديهم. اللي عاملوا فيا كمان اللي هو الكبير مسامحه، وبنت مسامحه، كلهم مسامحه. لا عاوزين يجوا يزوروني يزوروني، اهلا وسهلا، كان امشي مش همشي.